محوطه. ايوه عم تشوف قبل ملون، هذا قبل ملون. تحت النار؟ ملعب يا أخي هذا اللي قدامه. عفا الله معاش ملعب هنا. أو شو عندك وين؟ هذا اللي طلع طابة كله اللمبات. صور الجمعية الخيرية. أشكرك. شوف كه. شوف الجو ذا يا خال. روعة صراحة. ها؟ نسكافيه. الجبل الأخضر. نعم. جبل الأخضر. في أبها. 30 ريال الدخول. وين الورقة تذكرة؟ صور. 30 ريال. أنا فتحت. ما في معاهم إنترنت يخرب بيوتهم. إن شاء الله هذا الفيديو يوصل الإدارة. ما في إنترنت في هذا المكان السياحي. يا إدارة الجبل الأخضر. خلاص خذوا مصدقينك 30 ريال. والله 30 خلينا يمشوا خساره لي. والله مش واضحه يا اخي. اوكي مش واضحه بطلعك زواج صورنا بالله عليك. الجبل الاخضر. لا حول ولا قوه الا بالله. اوكي ايوه خال. قلت لك 30 ريال وما في انترنت بهذا المكان السياحي الحلو الفاخر. حرام يا الله. يخرب عقولكم يا اداره الجبل الاخضر تفوع عليكم. ها ها شوي جواز غناك ما ينفع. ايش تبغى تجلس عنا؟ لا ما ينفعش صاحبه. ما ينفعش انت الان مش مظلوم، انت ظالم. بتقول يا اخي 30 ريال وما في انترنت نقعد كذا نتكلم مع اصحاب البالطو ومع الاسره هنا في فوق جبل الاخضر وانت بترتعش. ها وانت بترتعش على منظر روعه صراحه. يعني شارع الملك فهد عبد العزيز اكبر شارع هذا، شارع روعة بصراحة. كيف البرد هنا يا خالد؟ طف جو روعة بصراحة. أنا متعود على برد أكثر من كذا في أمريكا. ما لك يا حمودي مفشوخ كذا؟ لحظة نشوف في إنترنت، يمكن الرجال هذا اللي حكى لنا كان مدور. واي فاي شغل. واي فاي نو سيجنال والله ولا في شيء ولا حتى كذا. مش تماشي مشكلة. زنقة بيت يا دار دار. صدق زمان وات زمان كنت عارف أبها زنقة شارع دار بيت حارة. بيت أول مرة أجي مع العلم أنا أول مرة أجي لأبها. كفو والله. ها كفو. بلا لا لا شوف هنا بعد خذ خذ هناك بصورك. قفي قفي مشان تطلع صوره كذا حلوه. انا بدي مشان صوره هذه. لا مشان طول مشان طول تعويض كمان بعدين. لا لا بعدين مع الجو كذا محمد صرتهم على الجو كذا وكذا مشان طلب تعويض كمان. قول لهم ولد انا طاح المفروض كنتوا تعملوا حديد هنا السور اللي دافع. والله ما شفنا ظلمه. اخي ابوك بيحصل مليون ريال. سوي لك صوره يا خالد يوم نور ثلاث طبق ثلاث دور. وانا بعد ما بدنا
عمرك يا جهميني يعني فهمت شلون؟ يا خافي بدم الله الله حافظه عارفه اغني هذا والله وذاك ما خلي ثلاثة تنفس يا خافي من روح كيف انتم هذا حق الكوت ثاني لو هذا بده حامي بده خفيف هذا خلنا نفس الدرجة هذا روحوا مو دروح لعبك